خاوتي خواتاتي، مساء الخير عليكم. سمحوا لي من قبل درت لكم واحد live وتقسم فيه تقسم، ما على باليش، s'est coupé au milieu. Il y a eu des problèmes techniques, j'étais très énervé, j'étais sous l'émotion. J'étais obligé ندير un tournage parce que ما حبيتش نسكت. Parce que باش ما نوريلهمش بلي ما يكسرونيش مورا واش صرا. خاوتي خواتاتي، ها واش صرا. Je vous prends un témoin. Et je prends tous les Algériens un témoin. عبدو سمار صحفي. هجروني من بلادي، انا ما هربتش، هما اللي هجروني من بلادي. دخلوني الحبس على جال ملف فساد. خرجت، حبوا يعاودوا يزيدوا دخلوني ملف فساد، حبوا يزيدوا يدخلوني الحبس باش نسكت، باش في الحراك هذا كي يصرا حتى واحد ما يتكلم عليه، وباش ملفات الفساد اللي عندي حتى واحد ما يهضر عليهم. J'étais obligé نروح لفرنسا باش نخدم مع جزائريين هنا، مع الجاليه تاعنا، باش نديروا صحافه، journalisme indépendant. شوفوا خاوتي واش صرا اليوم، البارح exactement. جا انسان voyou، un homme voyou، جا عنده وين المعمل، وين l'endroit، le siège de travail وين يمات ولادي تخدم. قال لهم بلي عبدو السمار، حكى لهم كاع حياتي الخاصه وهددني. قال لهم بلي حنا داري دراهم، واحد الحكايه ما عندها aucun sens، ما عندها aucun sens. عطى لهم كاع حياتي ال privée وقال لهم وراه الطوموبيل تاعو وراهم العائله تاعو، نروح نشوفهم في الخدمه تاع الزوجه والام. على ام ولادي ما حبوش يهضروا معاه، الزوج ما حبوش يهضروا معاه، حاوزوه. راح دار قدام الطوموبيل واختفى وخلى numéro téléphone. Numéro التليفون هذاك انا عندي واتصلت به باش نهدو، باش فهمت بلي هذا تهديد، تهديد داروه لي parce que على جال ملفات الفساد نخرجوا فيهم. Le message était clair. 24 heures après، شوفوا بعينيكم خاوتي، المراه مسكينه، مراه مسكينه راحت تجيب الدراري، غير خرجت واحد رمى الزيت على الطوموبيل، حرق لها كاع الطوموبيل في واد رمان في وسط العاصمه وراح وهرب. هاي اللي كانت راح تجيب زوج دراري. خوتي، عندي زوج دراري، عندي لينا في عمرها 8 سنين واسكندر في عمره 6 سنين ويماهم من 40 سنه. راحت تجيبهم، مور التهديد حرقوا لها طوموبيل. Imagine كانوا كاع طوموبيلات قدامهم، imagine كي طوموبيل GPL سقت مثلا فيها طلقت. Elle était choquée. هذا تهديد direct ليا انا، c'est un parce que علاش درنا الدراري؟ علاش؟ انا نقول لكم حاجه، je vous prends un témoin يا les Algériens. نخرجوا برا نطلبوا على التغيير. التغيير هو حمايه الصحفيين، حمايه الناس، حمايه حقنا ان نبلغوا على الفساد. انا ما نسكتش. اليوم لحقتوا لي الفاميليا تاعي parce que نتوما ماشي رجال. لو كان جيتو رجال جو ليا لهنا، راني هنا في فرنسا، اروحوا لبارباس، اروحوا لاورلي، اروحوا وين حبيتو. انا je vous ai affronté sur place، sur place je vous ai affronté، je vous ai affronté في الحراج ودخلت الحبس وما هربتش منكم. كعيطوا لي باب جديد. Et je vais dénoncer général بالقصير، et je vais dénoncer طليبه، et je vais dénoncer لوح. وعندي دواصه عليكم كاع، من ال général-major، من ال général-major للشامبير، وما نخاف حتى واحد، حتى واحد. وكان جيتو رجال ما تدناوش المراه مع ولادها مساكن. وليدي اسكندر وبنتي لينا كانوا capables يموتوا لو كان كانوا في الطوموبيل هذو، كانوا capables يموتوا مع يماهم، كانوا capables يموتوا. واش داروا لكم؟ Parce que ما قدرتوش تلحقوا لي ليا، parce que انا عرفت كيفاش نهرب لكم، ماشي كيما علي حداد. انا عرفت كيفاش نخرج، عرفت كيفاش نجي لفرنسا ونكمل وندير فيكم ال tir. ودوك ندير فيكم ال tir، نسكلكم في راسكم، نسكلكم في راسكم ليل ونهار يا السراقين. نجبدكم بالواحد، ب les comptes bancaires، ب les adresses، وما نخافش. واذا كنتوا رجال vous venez affronter عبدو السمار. Celui qui a un problème عبدو السمار يجي يحرق عبدو السمار، يجي يقتل عبدو السمار، يجي يتيري على عبدو السمار، مش على الزوجه تاعو ولا عائلته. مراه مسكينه وحدها ضعيفه، même pas 1 mètre 60 وزوج دراري. حرام عليكم، حرام عليكم. انا ندير نداء، نحمل مسؤوليه السلطات الجزائريه. لو كان العائله تاعي زيدك ما يصرى تحملوا مسؤوليتكم. ويا سي قايد صالح اللي انت راك تقول بلي نحن ندير مرحله انتقاليه ونحمي الجزائريين، وينك؟ مرتي عيطت، يمات ولادي عيطت la police، ساعه ما جاوهاش، ساعه ما جاوهاش. وكان جات مرت وزير ولا مرت كيش واحد كاع يجوا يحوسوا عليهم. انا مانيش ساكت وما نسكتش، ودوك ندير فيها فضيحه دوليه وما تسكتونيش. اللي قتلتوا لي قلبي، حبيتوا دناو لي ولادي وكبده تاعي، بصح انا ولادي وانا وفاميلتي والله غير نكملوا contre عليكم. وانتم ماشي رجال وماشي رجال، vous êtes des lâches، parce qu'une femme avec des enfants ما دارولكم والو. اللي عنده problème مع عبدو السمار il habite، راني هنا نخدم في سان دوني وندور في بارباس. كلكم رجال وروحوا. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وشكرا.